هسه لازم نروح للمحل. استوني قعدت من النوم، شوف الشمس تسطر سطر. طبعا هسه الدنيا الصبح واستوني وصلت للمحل. هو المفروض انا اوصل بال6، انا وصلت بال10، بس الله رتب. اليوم انا صاحب اسواق فلذلك اشوف ادبرها لو ما ادبرها. ولد ام على السان هاي ام على شو يسوي؟ ينظف. ف شو اجيب؟ وصلة لوكي، وصلة لوكي سايع. الصوت ما جاي يوصل يا اخوي، بعيد الكاميرا عليه. اجيب وصلة لوكي سايع. كنساية شو تفيد لك كنساية؟ وصلة خياتي ماكو وصلة. ادري شلون ينظفون اذا ماكو وصلة؟ والله ما ادري. وماكو كنساية هم، لازم افتح شيء جديد. يلا افتح شيء جديد اخسرهم. اوكي المحامي شو تقول؟ تقول انا على الابو المحل شو يسوي؟ يصفط همين، لازم يشوف شنو اللي ما موجود. صار غلط؟ صح. شنو؟ والله ما اعرف شو يريدون بعد، كل شيء موجود. هاي بيبسي، بيبسي هذا شو اسمه؟ هو هذاك اي، وهذا كربلة، وهذا ديمه، هاي ريم، هاي بعد شيرد كريستال. هلا جبتي طبعا كسر دخلت حجية تقول لي انت ابن جاسم؟ من هو جاسم؟ طلع جاسم ابو المحل سابقا. اوكي ف هسه نصرف. بو ايش قلت اني؟ نصرف شيء، نصفط. باي اللي فهمته انه لازم نطلع البارد، بعدها تحط الحار ورا، تخلي البارد قدام العرض، لانه لما يجون شيء انت يدور لك. شنو الطفل جاي يسوي دور رجولة على اخته. هو ما تبين حتى يدي، هو هالقدوته واختها هالقدوته. قلت شوف لو تختارين هاي الموطة لو تختارين هاي الموطة، هاي بالنص ما تختاريها. هي رادت السلطة بزيج واختارت بالنص. بس المحل اوكي، بس لازم يعني بس المحل، يعني بما انه انا بسواق وهاي يعني المحل الكنس مالته واجبي. يعني كملت كل شيء. عشان طبعا المنظر الجميل حاط وراي خلفية حفاظات. جواد راح جواد. عليكم السلام حبيبي. يو ذاك التمن لك ابتسامس ابتسامس. يلا بعد لا تعيدها. يلا يلا. الفرق بين الغلط والخطأ شنو هو؟ انا ولد ما ادري شنو سالفته، يقول لي اريد من هذا الكاكاو اللي تاكل من عنده بيبيتي. بيبيته جدا عظيم. اوكي اول 10,000 لي بحياتي طولت 4 سنين، وباليوتيوب والله ما اعرف شلون جبت 100,000 هيك فجأة. طبعت على القناة لقيتها 100,000، قلت اوكي. وانا باليوتيوب اللي كنت احاول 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 احاول، والله المقطع 100 ما كان يوصل. قبل الطبخ كنت احاول شنو معلومات انشر، لكن الناس اوكي ناس جيدين بدون طبخ ما يدرون معلومات. اوكي ليش اصير؟ اذا كان سايركم لو تسيرون، طبعا انا سايركم، ايش عندي ليش تسيرون؟ انتم السلطة، لا انا هنا ما السلطة داعم. يعني حكم صار علي انه شو اسوي؟ انزل طبخ. وممنون انا من هذا المحتوى مالتي، ما بشي. بعد هاي الطويلة ما ان شاء الله صرت صالح يعني بيناتها تساعدك انك تنظف براحة. سكنست المحل اقدر اسوي اوكي، اقدر اسوي هسه بالقاع ويروح التراب، يعني ما اقدر اتكنس المحل. بس انا كنسته. ليش؟ لان انا عبقرية زاد. كنت بال10، الساعة بال4، صار كم ساعة؟ 2 6 ساعات صار 6 ساعات هنا وما مليت. ليش؟ لان انا خبرة يعني بمحل. السلام عليكم. والله الفكرة اللي براسي كانت احسن. واتمنى يعني شاركتك تجربتي الجميلة لما صرت صاحب اسواق، لكن سعيد جدا جيت. اشوفكم بمقطع جديد، والمقطع اللي وراه جد بطل. Okay، وصلت نهاية المقطع، يلا حط like واشتراك، واذا تريد استمر قل لي. لا مو قل لي، يعني انت من تحط like راح تثبت لي انك تريدني انا استمر. هالبنكي ليش مطفي؟ أنا أساسا أشتغل بهاي الأسواق، وهسه مو دنيا الصبح، هسه دنيا الظهر، وشكو شي راح يصير بهالمقطع دنيا الظهر. بس جاي أستعرض بالكوميديا مالتي، كوميديا سواء كانت باردة أو كوميديا، يعني تحكي لو تضحك وراها. مو شرط أنجح إني أنا أضحكك، المهم أنا أستعرض إن أنا دمي خفيف، يعني أنت ضحكت أو ما ضحكت أنا ما يهمني. المهم ان انا اكون فخور عن نفسي ان انا حكيت هيك جملة كوميدية، يعني كوميدي. كنا الناس نستعمل الكوميديا. ليش؟ يعني اغلب اي شخص يستعمل الكوميديا بحياته كمحور اساسي، يا اما هو انه يشوف نفسه ماكو شغله متميز بيها بالحياة، فلذلك يحاول يخلي الناس يحبوه عن طريق الكوميديا مالته، يا انه هو يحس نفسه صدق دمه خفيف وقاعد يطرح هاي الفكرة. لكن انا ما جاي موضوع العفوية، انا جاي اقصد على الحركات الاراديه ذني. فانت مميز، كل شخص بهالعالم مميز. كل انسان عنده شغله متميز فيها، فلذلك لا تحاول تستعمل الاساليب التافهة والرخيصه عم تحاول تبرز نفسك. سوي رغباتك، سوي اللي يعجبك، سوي، لا تحاول تتصنع رغباتك. اكو فكرة اريد اوصلها، اكو هواي افكار اريد اوصلها، لان الناس بالهم انا بالانترنت نفس الحقيقة، لكن انا باوع بالحقيقة ضعيف كلش.